عسلامة، مرحبا بكم. كما تعرفوا، اليوم توا وقت الطماطم ووقت الفلفل، وقت الخضرة الكل. donc فطورنا اليوم صيافي وصفاقسي من قاع الخابية، باش نعملوا شكشوكة طماطم. حضرت الخضرة متاعي، راسين بصل كبار وبزايد طماطم وبزايد ثوم وقرن فلفل بقلوطي باش نفوحوا بيه، وهذاك القديد زاده، اللي ما عندوش ينجم يعمل غير قديد. قصيت البصل كما تشوفوا بالطريقة هذه وذبلته كالعادة في الزيت وقطيرة ماء، زدت عليه القديد والحمص وخليتهم يذبلوا بالباهي على نار هادية، ونزيد بشوية بشوية الماء. ومن بعد قطعت الطماطم بالطريقة هذه وهرست معاها الثوم وقرين فلفل بقلوطي بالطبيعة باش ينكه، وخليت حتى الطماطم يذبل. ومن بعد فوحت مغرفة كركب، مغرفة كبيرة فلفل أحمر، ومغرفتين طماطم معجونة، ومغرفة صغيرة تابل كروية. ومن بعد مرقت بالماء، خليته غلا شوية ورميت كعيبات بطاطا مقصوصة كما تشوفوا بالطريقة هذه. هذاك الفلفل اكحل نعمله في الاخر باش تقعد النكهة متاعو، وقرينات فلفل بقلوطي وكعبة عظم ورشة نعناع، ما ننساوهاش زاده لازمة. ان شاء الله يعجبكم فطورنا اليوم وننصحكم تجربوه، راهو بنين يهبل، شكشوكة جات بنينة تعمل الكيف. توا وقتها.